أهلا يا حلوين، تعالوا بينا على طول عند مسابقة الشيف الملكي وعند وصول ابننا إيسو. لما كان بيقول لهم ماذا لو قمت بتذوقه أنا إيسو. لقد سمعت أن الابن الأكبر لعائلة سافير قد ورث اللقب، واتضح أن ذلك صحيحا. سمعت شائعات بأنه قد حصل على درجات ممتازة في الأكاديمية، ولكن مع ذلك هل من المقبول أن نعهد إليه بتذوق طبق المنافسة؟ بالمناسبة كانت هناك عداوة قديمة بين فرانسيس وسافير، قد يكون هذا اختيارا ليس سيئا بالنسبة لنا. حسنا. وطبعا مايكل بيقول له أسمح لجوشوا سافير بتذوقه، وفعلا هو بيروح يدوق الأطباق. إيسو ليس شخصا يكذب، ولكن بالنسبة له أنا لا أختلف عن العدو الذي قتل أخته أيضا إيرين. لابد أنها ليس خاليا من الندم أيضا. وطبعا واحد من الشيفات بيسأله كيف تجد الطعم سيد إيسو؟ لا أعلم بالضبط، من الصعب الجزم باستخدام الكيوي أو الأناناس، ولكن ادعاء فرانسيس ليس مجرد هراء أيضا. من الواضح أن هناك طعم مكون لم أره أثناء عملية الطهي، من المؤكد أنه لم يستخدم السكر، ومع ذلك هناك حلاوة مختلفة خفيفة. ذلك الطعم جاء من حسائق جوفيدري السرية أيضا. إذا كيف تم صنع ذلك الحساء السري هكذا إذا كيف أرى الشجرة فقط ولم أرى الغابة؟ بدلا من الاستجواب حول طعم الفاكهة الخافت، يمكن أن يكون السؤال عن عملية التصنيع بالأكمل. دليلا أقوى بكثير، لقد كان إسو يحاول إخباري بذلك. القاعدة الأولى لمنافسة رئيس الطهاة الملكي: يجب استخدام المكونات الموجودة في الموقع فقط في ذلك اليوم، والطهي داخل أرض المنافسة فقط. الحساء السري الذي تحدثت عنه لم يكن من صنع اليوم هنا، بل استخدمت شيئا قمت بتحضيره مسبقا. هنا هذا انتهاك واضح للقواعد يا سمو الأمير. وطبعا مايكل ما بيلاقيش حجة يرد عليها بيها، وبيقول أقبل رأي فرانسيس. يبدو أن هناك بعض المشاكل في هذه المواجهة، لذا سأعتبر المنافسة الأولى لاغية. على كلا الجانبين الاستعداد للمنافسة التالية. أنا لدي اعتراض. وطبعا سينا بنتنا بتقوله الشيف جوفيدرو خالف القاعدة الأولى للمنافسة، أليس من المناسب إقصاؤه؟ حجتك معقولة، ولكن أرغب في الاستمتاع بالمهرجان أكثر. حسنا، إذا استمرت فرانسيس في الاعتراض فلن يكون أمامي سوى خيار إيقاف المنافسة للتحقيق الرسمي. آنستي، من الأفضل الانسحاب الآن في الوقت الحالي. إذا توقفت المنافسة هكذا فقد لا تستأنف مرة أخرى. إن حدث ذلك فإن جان لوك سوف يتم سجنه بعيدا. هل هذا ابتزاز؟ وطبعا هي بتقول للأمير ابتزاز مستحيل، أنا أيضا أعتزل لإنهاء المنافسة هكذا. هذه المرة كان مجرد خطأ، لذا دعينا نعطيه فرصة أخرى. خطأ؟ إذا على الأقل من حقنا أن يعتذر لنا، أليس كذلك؟ نعم، يبدو أن هذا هو المطلوب من الشيف جوفيدرو. أعتقد أنه من الأفضل أن تعتذر رسميا للآنسة. أعترف بوجود خطأ، أنا أعتذر شيف أجون. وأجون دي اللي هي جابتها سينا. لقد اعتذرت كما طلبت، فما رأيك في تجاوز الأمر بروح رياضية؟ وطبعا سينا كده عايزة تاكله. لقد قال معلمي أنه كان صديقا لأجون في المطبخ الملكي، أليس كذلك؟ كيف كانت أجون كشخص؟ وطبعا هي كانت بتسأل جان لوك قبل كده. هي كانت طباخة ماهرة، وفي نفس الوقت كيف أصفها؟ كانت شخصا طيبا، حتى عندما دخل جويترو المطبخ الملكي بمحسوبية أتذكر أنها كانت ترعاه وتوجهه بعناية هنا أيضا. بالطبع لم أكن ألتفت إليه أبدا. معلمي، المعذرة لمقاطعة الحديث، ولكن لن أقبل اعتذارا خالي من الاحترام مثل هذا. لن تقبلي الاعتذار؟ هل تروين حقا إيقاف المنافسة هكذا؟ كلا، الأمير مايكل يريد فقط مشاهدة المنافسة، لذا سأطلب استبدال الخصم بطاهي آخر. وطبعا مايكل بيقول لها هذا صحيح، لا يهمني إن لم يكن جوفيدرو تحديدا. إذا استمر هذا فمستقبلي كرئيس طهاة ملكي سينتهي. أنا أعتذر، ولكن يبدو أنني ارتكبت خطأ بسبب التوتر. وطبعا راح يتوسل لهم زي الجزمة. أتوسل إليك أن تتفهمي ذلك برحابة صدر. أتوسل أن تتخلي بالرحمة للسماح باستمرار المنافسة. وطبعا سينا بتسأل أجون هل تلقيت اعتذارا مناسبا؟ أجل، لقد تلقيت اعتذار مناسب جدا. إذا بما أن السيدة أجون تتفهم خطأ الشيف جوفيردو، سأقبل الاعتذار بشكل استثنائي هذه المرة فقط. والآن لنستأنف المنافسة. وطبعا بتلاقي مايكل عمال يضحك الناحية التانية. لماذا يفعل هذا؟ لقد قال قرارا كريما جدا يا آنسة. حسنا، يبدو أن الأطراف المعنية قد توصلت لاتفاق، وبعد استراحة قصيرة فلنبدأ المنافسة التالية.
وبعدها بشوية سينا بتقول لأجون: أنا أعتذر لأنني تصرفت هكذا دون استشارتك سابقا. أنا بخير بفضلك. تلقيت اعتذارا من جوفرتو. هذه رفاهية. هل أنت حقا بخير مع هذا؟ بالطبع. كم سنة مرت منذ أن أخذت بصاري هكذا؟ وبعدها بشوية في الاستراحة مايكل بيروح لسينا: أنسة فرانسيس، لم أتوقع أن أجدك هنا لأتحدث معك أخيرا. هذا ظلم منك. الأمير مايكل: على أي حال، ما الذي جاء بك إلى هنا؟ جئت لسماع ردك على عرض طلبي للزواج منك. ده ابتزاز واضح. ونرجع لدومينيك وهو لسه في مكتب الإمبراطور هو والحارس بتاعه. يبدو أن الحراس قد مروا أيضا، فلنواصل التحقيق الآن. على أي حال، هذه المذكرة كتبت منذ 20 عاما. إن كانت جلالته بحوزته مثل هذه الوثائق، فهذا يعني أن جلالة الإمبراطور كان يعلم منذ البداية أن مايكل ليس ابنه الحقيقي. لكن لو تم الكشف عن نسب مايكل وطرد الإمبراطورة، لكانت العلاقة بين الغرب والبلاط الإمبراطوري قد دخلت نقطة اللا عودة. جلالة الإمبراطور رغم علمه بأنه ليس ابنه أبقى مايكل في الواجهة. كان ذلك لحماية مكانة دومينيك من القوى المعادية بما فيهم الغرب. من المحتمل أن الجاني الذي حاول تسميمه هو شخص قريب من جلالته بما يكفي ليعلم بوجود هذه المذكرة، ولديه وصول سهل للمستندات شديدة السرية أيضا. إذا كما توقعت، كان كبير الخدم هو جاسوس أطلان. ماذا؟ لكن لماذا لا تقلب هذه الصفحة؟ هذه الصفحة ألبرت، هذا ما كنت أقصده. ماذا؟ وطبعا ألبرت وقف مش فاهم حاجة. ونرجع للمسابقة. سمو الأمير مايكل، ما الذي جاء بك إلى هنا؟ جئت لأسمع ردك على طلب الزواج. بيصطاد في المياه العكرة مرة أخرى. وطبعا جوان بتقول له: أنا سأنتصر في غرفة الانتظار. طاهية فرانسيس سريعة البديهة. حسنا، هل سترفضين هذه المرة أيضا؟ أنا أستطيع تغيير وضعك الحالي في لحظة. يمكنني أيضا أن أجعلك تتوجين في أعلى منصب. من فضلك عد يا سموك، أريد التركيز على المنافسة. أنا أيضا أستطيع أن أكون حنونا معك. إذا كان الأمر كذلك فيمكنك أيضا أن تبادليني الاهتمام. وطبعا سينا بتتفاجئ: أليس هناك الكثير من النبيلات المجتمع غيري، كما أن هناك الكثير من العائلات التي ستكون مفيدة من حيث النفوذ غيري، لكن لماذا أنا بالذات؟ لأنه من بين كل من اقترب مني أنت أول من قدم لي معروفا بدون أي غرض. هذا يبدو صادقا بعض الشيء. لست الوحيدة التي فعلت ذلك. هناك أيضا صاحبة الجلالة الإمبراطورة التي تعيش فقط من أجلك، وكذلك جلالة الإمبراطور. حسنا، كلاهما أنانيان. ما رأيك؟ ألا تشعرين بالأسف اتجاهي؟ هي عشان تشعر بالأسف تتجوزك يعني؟ لا أكون صادقة معك. أعتقد أن جلالته يحبك حقا، ففي المناسبات الرسمية كان دائما يضعك في المقدمة من بين جميع الأمراء. إذا هل يحب النجار مطرقته؟ هل يحب الطباخ سكينه؟ كلا، إنهما مجرد أدوات يحتاجونها. أنا لا أختلف عن تلك الأدوات. ما الذي تعتقد أن جلالته يقدره أكثر من أي شيء آخر؟ الإمبراطورية أو ربما السلطة. لماذا تعتقد أنه يقدر ذلك؟ أليس لأنه أراد حمايتها؟ هذه الإمبراطورية التي أنت فيها والسلطة التي تحمي تلك الإمبراطورية. لقد كنت أيضا في وقت من الأوقات أحاول جاهدا الحفاظ على مكاني من أجل العائلة، لذا أفهم بشكل غامض مشاعري تجاه مايكل بعيدة كل البعد عن الحب. لذلك لا أستطيع أن أرد على طلبه للزواج، لكن لا أريد أن أتركه على هذه الحال أيضا. تقولين أن سبب تقدير جلالته للسلطة هو أنا؟ هذا مستحيل تماما. على أي حال، الوريث ليس أنا أيضا صاحب السمو. حتى لو كان الأمر كذلك، ردي هو نفسه. كيف يمكنك أن تكوني متأكدة لهذا الحد؟ لأن الحب قد ينقلب إلى عداوة عندما ندير ظهورنا، لكن العشرة تعيدنا إلى بعضنا البعض مهما ابتعدنا. تتزايد مع مرور الوقت أيضا وتبنى حيث نواجه الصعاب معا ونبتعد ونتجاجر ونقترب. حتى لو حدث أمر محزن، لأنها تجعلنا نؤمن دائما بأننا نقدر بعضنا البعض دائما وأبدا. العشرة، نعم. هل هناك شيء هكذا موجود أيضا بيني وبين جلالته؟ حسنا، لأفكر قليلا. وطبعا هو بيفتكر كل الذكريات، وبيفتكر ذكرياته مع بابا، وكمان بابا مع دومينيك. هل حقا يحبني؟ حسنا، أنا لا أعلم. لا أعرف العلاقة بين جلالة الإمبراطور الأمير جيدا، ولكن أليس هذا هو في الأصل العائلة؟ هل هذا صحيح؟ العائلة هذا شيء كبير للغاية. ما زلت لا أفهم جيدا، لكني أشعر بأنني أريد أن أصدق كلامك. يا عم ما تصدقها ولا ما تصدقهاش، المهم تغور من هنا.
المهم بعد ما المحادثة بتخلص وبيرجعوا يستأنفوا المنافسة، سينا بترجع وجوان كمان. اختيار المكونات يستغرق وقتا طويلا، يبدو أنهم يتوخون الحظر بسبب المشكلة التي حدثت في المسابقة الأولى. بما أن المركوري سافير يشارك في اختيار المكونات فلن تحدث نفس المشكلة، دعينا ننتظر الآن. وطبعا الطهي الرئيسي بيعلن: أعتذر لإطالة الانتظار، مكونات الطبخ للمسابقة الثانية التي تم تحديدها عبر الاجتماع هي، ولسه هيقول هي. طبعا سينا بتتفاجئ، فيا ترى الشيف قال ايه؟ هنعرف كمان شوية. المهم بتبدأ المسابقة وبيبدأ جوفيدير ده في تحضير المكونات. نسيتي لقد حان الوقت أيضا لن. وطبعا سينا بتقول لها: يجب أن أجد الزوج الأنسب لهذه المكونات. المنافسة مع جوفيدرو ستحسم بالمهارة، لذا من الأفضل استخدام مكونات فاخرة قدر الإمكان. استخدام مكونات مألوفة لدى أعضاء لجنة التحكيم سيقلل الضغط أيضا، حيث أقول مكونات فاخرة يتبادر إلى ذهني اهدئي قليلا آنستي. إذا حددت القائمة فهل تشرحين لي أيضا؟ نعم أنا آسفة جوان، الطبق التي فكرت فيه هو. وطبعا جوان بعدها بتقول لها: هل هذه هي المرة الأولى التي أسمع فيها بهذا؟ لكنه ليس مستحيلا، لكن التوابل التي تحملينها الآن لا يبدو أنها ستبرز المكون الرئيسي بشكل جيد. أوه حقا، بالطبع أنت أكثر دراية بالطبخ مني أجون، لذا الطهي سيكون حسب وصفة أجون. آنسة سينا: أنا من شاركت في المسابقة كممثلة بسبب أهلية المشاركة، لكن الجميع يعلم أنه أنت من تمثل جان لوك. الناس هنا يتوقعون طعام الطاهية سينا، لذا أعيدي تنظيم وصفة الطبق الذي تريدينه. هل تحتاجين إلى هذه المكونات لتحقيق النكهة التي كنت تنوينها، أم أنك تضيفين نكهات غير ضرورية بسبب الرغبة بالفوز؟ الإجابة تكمن في قلبك يا آنسة أجون. في الحقيقة لقد قررت القائمة فور رؤية المكونات، شيء واثقة منه للغاية. أفضل من شيء أجيد من بين الأطباق التي تستخدم مسحوق الفلفل الحار. ولكن هل يمكن هزيمة جوفيدرو بهذا؟ ألن أتعرض للسخرية فقط؟ لماذا قلبي يشعر بالضيق هكذا؟ هل أنا خائفة من الطهي الآن؟ منذ صغري كان الطهي أكثر شيء ممتع وقيم بالنسبة لي، لذا بعد انتقالي إلى هذا العالم كنت سعيدة جدا لأنني أستطيع الاستمرار في تعلم الطبخ. كان استخدام المكونات الفاخرة وأدوات الطبخ الجديدة رائعة أيضا، لكن الأهم من ذلك أنني كنت سعيدة لأنني أستطيع التعمق في أكثر شيء أحبه. لكن لماذا أصبحت خائفة الآن؟ وطبعا بتفتكر جان لوك لما كان بيقول لها: أعتقد أنك قادرة على فعلها جيدا، اذهبي واظهري إليهم ما لديك دون ندم. أجل، كلام معلمي صحيح. في الواقع الطبخ ليس أداة للفوز على أي أحد. دعونا لا نركز على الفوز الآن. الطبخ الذي قمت به حتى الآن لم يكن كذلك. تذكري وجه الشخص الذي يأكل بسرور ويبتسم أيضا. طبعا بتبدأ في تحضير المكونات، وطبعا اللي بيراقبها إيسو. هذا هو المطلوب يا سينا، قد فهمتي الأمر الآن. وطبعا جوفيدرو بيزعق في الطي المساعد بتاعه: ملعقة، فلتعطيني ملعقة الآن. هاي أنت، كنت أتساءل عما تنظر إليه بذهول هكذا، هل كنت تنظر إلى فرانسيس؟ وطبعا بيشوف فرانسيس. أوه ذلك الرائحة كانت جميلة جدا. تشتت انتباهك بمثل هذا مثير للشفقة. يبدو أن الفريق الآخر يصنع الطعام بجعل فرانسيسكا رئيسة طهاة. فريق قام باختيار غبي. في هذا الوقت توقيت الحاسم يرسلون مبتدأ حقا. في هذا الجانب أنا أحسس فرانسيس. معلمي لا يرسلني كرئيس طهاء أبدا، بل يكلفني فقط بالأعمال الجانبية مثل نقل الأدوات. وطبعا الشيف المساعد بتاعه هو اللي بيقول كده: معلمي، ألا يمكنك ترك بقية الطهي لي؟ إذا أخبرتني بالوصفة فقط سأنجزها بشكل مثالي. هذا هراء. هل أردت فجأة أن تظهر اسمك في هذه المسابقة؟ لا، ليس ذلك لأن ذلك الشخص تبدو مستمتعة جدا بالطهي لدرجة أنها تنسى أنها مسابقة. برؤيتها مستمتعة هكذا أنا أيضا أرغب في الطهي مثلها. وطبعا بنرجع لبنتنا سينا: جيد، لقد حصلت على الحساء كما توقعت. التالي هو تقطيع الفجل. الأساسيات غير صحيحة. وطبعا واحد من اللي قاعدين في المسابقة بيتريق عليها: قشر الخضار هو مجرد كمامة، هل تفكرين في وضعه في الطعام دون تنظيفه حتى؟ وطبعا سينا بتصرخ في وشه: لكن قشر الخضار يحتوي على الكثير من العناصر الغذائية، إذا تم طهيه في الحساء يصبح طعمه حلوا ولذيذا. لم أسمع بمثل هذا الكلام من قبل. لا عجب أنك لم تسمعه من قبل. هذه معرفة موجودة في العالم الذي كنت أعيش فيه من مستقبل بعيد. قد لا ترقى إلى مستوى مهارة جوفيدرو، لكنها مهارة تتطلب عناية. لا داعي للقلق، الطبق النهائي سيكون لذيذا.
وطبعا أكون بتقول هذا مريح، لقد عدت لطبيعتك يا آنستي، قد تبدو خشنة للوهلة الأولى ولكنها تبذل مجهود أكبر من أي وقت مضى، إنها طريقة طهي لم أراها من قبل لذا أنا قلقة، ولكن الآنسة ستنجح كما تفعل دائما. وبعدها بشوية بعد ما بتخلص الحساء بتاعها، هذه الرائحة مختلفة عن السابق، رائحة تجعل الطعام شهيا حقا، هذا صحيح. وكل اللي في المسابقة بيعجبوا بريحة الطبق بتاع سينا. نسيتي لم يتبقى سوى 5 دقائق، لا بأس لقد انتهيت. ايه، هل هذا هو الشكل النهائي؟ أجل لقد انتهيت. وطبعا بيعلنوا صافرة انتهاء المنافسة، انتهت المسابقة فليقدم الفريقان الطعام الآن. وطبعا جيفيدرو بيقول ما هي خطتهم كي يقدموا طبقا كهذا؟ لقد استمتعت كثيرا حسن حقا بالطعام. فيا ترى ايه اللي هيحصل، وهل بنتنا هتكسب المسابقة فعلا ولا جيفيدرو هيعمل ايه؟ هنعرف المرة الجاية. وبكده تكون خلصت حلقتنا النهاردة، ما تنسوش تتابعونا وتسيبوا لنا كل تعليقاتكم الجميلة. نشوفكم المرة الجاية، سلام يا حلوين.